كلمات الشاعر مسعود سعد العوفي، أداء المنشد زياد زبن العوفي. سلام يا أهل الحفل، تسليمات عم الطيبين اللي لهم بقلوبنا منزل وتقدير ووفاء. وصلت لنا الدعوة وجينا مشاركين مباركين. مبروك يا بات سعيد بالجهر ما هو خفا. سلام يا أهل الحفل، تسليمات عم الطيبين اللي لهم بقلوبنا منزل وتقدير ووفاء. سلام يا أهل الحفل، تسليمات عم الطيبين اللي لهم بقلوبنا منزل وتقدير ووفاء. وصلت لنا الدعوة وجينا مشاركين مباركين. مبروك يا بات سعيد بالجهر ما هو خفا. حنا لك حزم وسند وانت لنا درع متين، الجد واحد والنسب والصف ما حنا حلفا. سلام يا أهل الحفل، تسليمات عم الطيبين اللي لهم بقلوبنا منزل وتقدير ووفا. وصلت لنا الدعوة وجينا مشاركين مباركين. مبروك يا بات سعيد بالجهر ما هو خفا. عيال عمي لو مدحناكم ما حنا مكملين، لكن شعر باختصار وموجز القول اكتفى. يوم انها بالسيف والبندق لنا فعلا يبين، بالحرب نار موقدة وفي مجلس السلم عرفة. الضيف يلقى نار حيه والعشا الجزر السمين، والشر لا جبيننا باذن الله الواحد طفى. سلام يا أهل الحفل، تسليمات عم الطيبين اللي لهم بقلوبنا منزل وتقدير ووفا. وصلت لنا الدعوة وجينا مشاركين مباركين. مبروك يا بات سعيد بالجهر ما هو خفا. تشهد لنا طيبة وتاريخ العرب ذيك السنين، يوم اكثر العالم لحقهم فقر معجوع وحفا. قلته وانا من روس عوف كان عني ناشدين، شريط يلقى بن البرداني والخايف دفا. مذكور بالتاريخ من ربعي حدود 40، كل يدق النجري ويهليب من جاه لفا. ونهاية ابياتي يا بطلبكم طلب يا الحاضرين، طلبتكم صلوا معي على الرسول المصطفى. سلام يا أهل الحفل، تسليمات عم الطيبين اللي لهم بقلوبنا منزل وتقدير ووفا. وصلت لنا الدعوة وجينا مشاركين مباركين. مبروك يا بات سعيد بالجهر ما هو خفا. سلام يا أهل الحفل، تسليمات عم الطيبين اللي لهم بقلوبنا منزل وتقدير ووفا. وصلت لنا الدعوة وجينا مشاركين مباركين. مبروك يا بات سعيد بالجهر ما هو خفا.